تعالي بقى النهاردة أقولك الفرق بين اللي بيحبك وبين اللي عامل نفسه بيحبك. اللي مش بيحبك هيكلمك، بس هيكلمك وقت ما هو يكون فاضي وبس، أو هيبعتلك رسالة وبعدها هيختفي ويرد عليكي متأخر، كل ده من غير سبب معقول أو مقنع. مش هيحكيلك عن خصوصياته، حياته هتكون لغز بالنسبة لك، يعني الرجل الغامض بسلامته، وهيتلاشى الكلام عن نفسه وعن ظروفه. اللي بيحب حد مش بينتقده طول الوقت، وبيشوف عيوبك مميزات سهل انه يتعايش معاها. بيحبك يبقى هيتصرف على طبيعته جدا معاكي، بيكون مرتاح ومش بيتكلف في تصرفاته، ومهما كان بيمر بظروف صعبة وخنقة مجرد ما بيشوفك أو يكلمك بينسى كل حاجة. بالعكس، بل إنه بيكلمك في الوقت اللي هو بيبقى حاسس بكده علشان يخرج من الإحساس ده، أو مش عايز يكلمك بقى ويقولك علشان ظروفي صعبة ومخنوق. قوليله صعبة ديت تبقى ولا بلاش. بيحبك يعني هيسمعك أيا كان اللي بتقوليه، سواء بتتكلمي جد أو بتهزري أو مخنوقة أو عايزة بس تعيطي، ومش هيسيبك غير وانتي تمام. العكس بقى، لو مش بيحبك هيتهرب أصلا من الكلام معاكي لحد ما تروقي لوحدك. هتلاقيه يتجنب الكلام معاكي وانتي مخنوقة وفي الحالة دي. واللي مش معاك وانت متضايق اوعى تعبره وانت رايق. اللي بيحبك هياخد من طريقتك ومن شخصيتك كتير، وانتي كمان نفس الشيء، لدرجة انكوا هتحسوا ان انتوا واحد وان انتوا شبه بعض قوي، يعني فولة واتقسمت نصين. لما يشوفك بيضيع منه الكلام، وممكن يكتفي بس بالنظر ليكي وان يقعد طول الوقت بس عشان يسمعك، وانتي اللي هتبقي رغاية في الحالة دي. وكل شوية هتقولي له انت ساكت ليه وسايبني انا اتكلم لوحدي، هو حابب يسمعك يا كوكو. بيحبك هيتغزل فيكي وفي شكلك، ومش هيتكسف انه يعمل ده قدام اي حد، حتى لو لابسة شوال. هيقولك زي نديم كده في المسلسل: شكلك حلو قوي النهاردة، شعرك حلو قوي النهاردة. حتى لو قلتي نكتة بايخة هيعمل نفسه منهار من الضحك، ومن جواه عايز يقولك كفاية بقى. اللي بيحبك هيخاف على شعورك وهيحترم غيابك وهيقدر غيرتك، هيصونك ومش هيعرف بنات غيرك حتى لو على سبيل الصداقة. وزي ما هو مش بيسمح لك ان انتي تتكلمي مع حد، مش هيسمح لنفسه ان هو برضو يتكلم مع اي واحدة غيرك. هو مكتفي بيكي انتي وبس، انتي صاحبته واهله وحبيبته وكل شيء بالنسبة له. اللي بيحبك مش هيخاف حد يشوفك معاه بالصدفة، بالعكس هيتباهى بحبه ليكي قدام الدنيا بحالها، وهيبقى عايز يعلن حبه ليكي للجميع. ادعي دايما ربنا ان يكشفلك حقيقة اللي حواليكي، وصدقيني هتنبهري باللي هتكتشفيه بعدها.